حجر على عيني يمر بها الكرى من بعد نازلة بعترة أحمدي، أقمار تم غالها خسف الردى واغتالها بصروفه الزمن الردي. شتى مصائبهم فبين مكابد سما ومنحور وبين مصفدي، سل كربلاء كم من حشى لمحمد نهبت بها وكم استجذت من يديه وبها على صدر الحسين ترقرقت عبراته حزنا لأكرم سيدي، بكر الذبول على نظارة غصنه، إن الذبول لآفة الغصن الندي، جمع الصفات الغر فهي تراثه عن كل غطريف وشهم أصيدي، في بأس حمزة في شجاعة حيدر بإبا الحسين وفي مهابة أحمدي، وتراه في خلق وطيب خلائق وبليغ نطق كالنبي محمدي صلى الله عليه وآله، يرمي الكتائب والفلا غصت بها في مثلها من بأسه المتوقدي، ويؤوب للتوديع وهو مكابد لضم الفؤاد وللحديد المجهدي، يشكو لخير أب ضماه وما اشتكى ظمأ الحشاء إلا إلى الظامي الصديق. ادركني يا ابويا وجيب لي قطرة امي، رفرف على راسي ترى طير المني، يا حسين يلي مين تمسك بيك ما أخا، يا مقصد الوافد وظن وتداحي الباء، أريد قطرة ماي قلبي من العطش ذا غارت عيوني واظلم الوادي علي، أنا لو تنطفي بقطرة ثم يا نار شبدي، ما حد كفو من هالجماع يوقف بدربي، برد غليلي وعاين طرادي وحرب، لحمل على الجيمان حملها شمي، واصرخ وخلي الخيل
تتكردس على ودع النهار من العجاج اظلم من الليل واملي الوادي من الجثث واجري الدماس واملي الجود وتشرب الحرة الزكية. الله ضم الصدر والدماء بالخد هما ابشر يا عقلي جان مني طلبتك ما وإن جان طلبك ما هذه طلبة محا اللي يجيب الماء يظل جثة رما.